بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله الليلة موعدنا، ان شاء الله حولنا الاعلان نتاع المؤتمر نتاعنا نتاع حركة شباب تونس الحره، حولناه لولاية بنزرت الساعة 10 نتاع الليل. ان شاء الله 10 نتاع الليل الناس الكل تكون حاضره. ان شاء الله ربي يوفقنا في نزل مارينا في الكورنيش بنزرت 10 نتاع الليل. ان شاء الله الشباب الكل مستدعي، شباب حركة شباب تونس الحره، ان شاء الله الناس الكل مستدعين، اللي في العاصمه، اللي في بنزرت، اللي في الجمهورية الكل. ان شاء الله ربي يوفقنا. ان شاء الله بعد ما تعبنا خذينا التأشيرة هذه، إن شاء الله نتوفقوا ونفرحوا شباب تونس، حركة شباب تونس الحرة. مش كل الانطلاقة تاعنا جديدة، إن شاء الله نكونوا على ما بدأنا. إن شاء الله اليوم عرفتوا اللي احنا مستقلين، حتى الشعار إذا كان تم تغييره رانا مش نغيروه. احنا رانا صحيح اعطينا ضمان الحكومة اللي احنا بالسلمية، لكن احنا ما عندنا مبادئ والناس كل تعرفنا على المبادئ نتاعنا، وهذا نبعدوا عن الناس اللي تحكي علينا احنا حزب من الامارات واحنا ترى شنو. ربي يهديكم ما تشوهوناش، لنا من الامارات ولانا من كذا. صحيح سبينا حركة النهضه، صحيح نسبوا في حركة نداء تونس، صحيح يعني سبينا الاحزاب الكل. علاش نسبوا فيهم؟ بالله message، راني ما عنديش مشكلة مع حركة النهضه، اما جيتهم قلت لهم يا ناس اعملوا مراجعه نتاعكم واخرجوا من البلاد، معناها نسهروا في احزاب اخرى. يعني مستحيل هذه حركة النهضة مش تقعد 50 سنة معناها تعيش معانا، ولا معناها مستحيل. احنا مش باش نخليو شباب تونس المثقف نحبوا تونس، يعني اسلامها نعملوه احنا كيما نحبوا احنا، خاطر احنا لا تشبعنا بالاسلام نتاعنا، لا في عهد بورقيبة ولا في بعد الثورة المنكوبه هذه، ونحبوا نعملوا تونس اكبر دولة متقدمة في العالم. عندنا تو النخبة العلمية والنخبه المثقفه اللي ما ريتوهمش في الحكم، فهمتني؟ ما ريتوهمش حتى في عهد بورقيبة قليل ولا عهد قليل، كان قبل ابرك من بعد الثورة، فهمتني؟ هذوما النخبة المثقفه مش تجي تخدم تونس، مش تجي معناها مش تجي معناها تخلي تونس من نسبة نمو 2 توصلها حتى ل6 بالمؤتمرات نتاعها، بعلاقاتهم، بالخبرة نتاعهم في الاقتصاد، وهذوما مستعرفة بهم منظمات عالمية وشركات كبيرة. donc ما فماش انت كفاءة وطنية لتولى حكمت البلاد. برشا ناس يدخلوا فيها علمانيين، لا، هذوما الخبرات وهذوما العلماء المثقفين، الكفاءات الأمنية، الكفاءات يا ربي العلمية اللي منورة تونس البر، هذوما جاي وقتهم مش يحكموا. بالنسبة للنهضة مشكلتنا مع النهضة تاجرت بالدين، تاجرت معنا قلنا راهي تاجرت بالدين، وراهي علاش تو احنا حركة شباب تونس الحرة نصفها من حركة النهضة، شباب حركة النهضة. علاه؟ خاطر نسلخوا منهم، على خاطر عرفوهم ناس تاجر بالدين، ناس تاجروا بالدين وما عملوش الاسلام، برشا عباد لا تاجروا بالدين واستغلوا الدين. donc احنا نحبوا نحي لهم الحكايات هذه، مش يتاجروا بالدين. هذاك نهار اخر شيخهم ولا شكون معناها تو يقف قدام ربي يحاسبوا ربي، خاطر ضروها البلاد هما وضروها البلاد. حركة النهضة ضرتنا يا خويا. احنا توا مستقبل لينا شباب، قلنا مازلنا مستقبل لينا، قاعدين نرسموا في مستقبل تونس. احنا طالبين مش نحلوا حركة النهضة، حلها وحركة وحل الاحزاب الاخرين، راهو النداء والاحزاب هذوما المبعثرة الكل. احنا لا نحب ولا حركة النهضة ولا نحب ولا التجمعيين ولا نحب الفاسدين، حلهم. مش كان حركة النهضة حلهم، ما قلناش حركة النهضة نرجعوهم للحبس كما يحكيوا. احنا جيناكم بالسلمية، قلنا لكم معمولكم من ربي، راهو شباب تونس 5 ملايين قال كلمته، قال ما عادش عينا في حركة النهضة، ما عادش عينا في التجمعيين، وما عادش عينا في نداء تونس. افهموا رواحكم، تحبوا معناها وما عادش تستعملوا هذه لغة ال bandisme اللي قاعدة تستعمل فيها حركة النهضة، فهمتني؟ واحنا نعملوا لكم، مش عندكم ما تعملوا لي، مش عندكم ما تعملونا. احنا اذا كان مش تحبوا تصعدوا معانا حركة شباب تونس الحرة، رانا مش نمشيو للمقرات حركة النهضة، ومش نتجمروا قدام مقر مونبليزير، ومش مش نوريهم اذا كان يحبوا تو نطيحوا في المستوى في اللي يستعملوا في les bandismes معانا حركة النهضة، رانا مش نستعملوا ال bandisme، مش نستعملوا السوار. نعرفوا اللي احنا اكثر منكم حتى في العدد واكثر منكم، والناس تمن بينا، لان احنا خليط من اليمين واليسار، خليط من حركة النهضة وخليط من اليمين واليسار، وعندنا الانواع الكل. انا بالنسبة لي انا حزب التحرير ارجل من حركة النهضة، حزب التحرير على الاقل صاحب مبدا، حركة وفاء ارجل من حركة النهضة. اما حركة النهضة عندنا اجتماع كلي، اجماع كلي من شباب تونس الكل، اللي ما عادش تزيد حتى خطوة. تحبوا تسمينا من الامارات، تحبوا تسمينا من مش عارف شنو، سيبوا تونس. احنا تو داخلين للحكم تونس. بالنسبة للاسلام اش عملتوا فيه الاسلام؟ ماكم تاجرتوا به. احنا الاسلام على فكرة راهو نحب نوصي الشباب تونسي اللي النخبة المثقفه، نعطيكم فكرة عن النخبة المثقفه التونسية اللي مستعرفه بها كفاءات في العالم، راهم اكثر من شطرهم يخافوا ربي. متشبعين بالدين نتاعهم. ما يغركمش راهم هذوما معنا فاسقين وكذا وبدا تو الحملة ضدنا. لا، احنا اللي مش نعملوه في الدين الاسلامي نتاعنا ان شاء الله، ها ان شاء الله مش نعملوا في الدين الاسلامي نتاعنا ما عملتوش النهضة ولا صار في تاريخ تونس. و en plus en parallèle مش نخليو تونس اكبر قوة اقتصاديه، باش نقويو الاقتصاد. احنا جايين على الاقتصاد وجايين مش ننظموا الحياة الاجتماعية في تونس. الدين نقويوه ونخليوه دين مقدس، وبالنسبة للحريات وكذا نضمن الحريات، ومش نخليو تونس en haute qualité يا معلم، en haute qualité. تونس باش تولي calibre اخر، مش يوليو معترفين به منظمات عالميه. خاطر نقولها بصراحه، اللي حركة النهضة يعني تتمثل عرقله قدامنا. ثم منظمات ومؤتمرات دولية ما تعاملتش في تونس من سبب حركة النهضة اللي شدتنا، فهمتني، عبدتنا من اللي بدات الثوره. فهذا نداء وراي مش تكون نصيحة بالعمر ونصيحة تقعد معناها نصيحه. ننصح انا حركة النهضة اللي تشوف الوضع تو في السعودية وقطر وكيفاش دايرين على قطر والسند نتاعها قطر بدات تطيح، تمشي تضمحل بشوية بشوية وتمشي تشارك في الحياة السياسية خير، راهو مش تصير امور اخرى. بالنسبة لينا احنا شادين الصحيح اللي حركة النهضة رانا مش باش نخليه تفوت السنه، تفوت العام هذا. واضح هذا قرار من عندنا احنا، جايين يحبوا يجيوها بالقوة بالسياسة باللي يحبوهم. وراني انا مش كان حتى مع حركة النهضه، مع الاحزاب اليسارية الكل، مش كان حركة النهضه. وتبعوا فيديوهاتنا الكل، رانا حركة شباب تونس الحرة ضد حركة النهضة وضد النداء وضد اليسار وضد كل شيء. هذوما اللي هبطوا علينا 6 سنين بعد الثوره، جايين مش نحسموا الوضع. ربي يبارك فيكم، ان شاء الله مبروك علينا حركة شباب تونس. ندعي شباب تونس الكل باش يزيد ينضم، اللي في بنزرت، اللي في تونس، الليلة الكل الناس الكل تهبط. يعني اللي نزل مارينا في الكورنيش في بنزرت، حولنا المقر من الافتتاح من نزل في قمرت الى نزل في بنزرت. ربي يبارك فيكم وربي يطمنا، يبارك فيكم العباد الكل. ونحب زيد نعاود message للناس اللي قاعدة تنقد فينا، خاصة من حركة النهضه. رانا قاعدين ننقدوا، والنقد راهو نقد بناء، يمكن خاطر نقد تكون كنز عندي انا، فهمتني؟ كي ننصحوكم راهو نقدوا برا، قاعدين ننقدوا فيك كيما ننقدوا حركة النهضه، ماهوش كره، كيما ننقدوا حركة نداء تونس، ننقدوا الاحزاب الكل. donc خذوها بروح رياضية وخذوها بشباب. رانا ما نحبوش، احنا مانيش صحيح ما كيما تحكيو انتم ناقمين على حركة النهضه، مانيش ناقمين على حركة النهضه. ما خويا قلنا لكم ابعدوا، خاطر راهو احنا رانا والله لا عاد ساكتين عليها تونس، ولا عاد نخليوها واحد خليو تونس كعكه للناس الكل. تونس باش يحكمها شباب تونسي مثقف واعترف به في العالم في منظمات عالميه، وجاي مش يحكم البلاد. donc بالنسبة للاسلام مش نعملوا عليه، مش نعملوا خير من اللي عملته حركة النهضة ب1000 مره، باش نحافظوا على الدين نتاعنا. وبالنسبة لتونس مش نخليوها اكبر قوة اقتصادية ونرجعوا الهيبة نتاعها بشباب تونس المثقف اللي معترف في مؤسسات وشركات عالمية ومنظمات عالميه. ربي يبارك فيكم، ان شاء الله رمضانكم مبروك. طولت عليكم، وملتقانا الليلة ان شاء الله في بنزرت.